السلام عليكم خواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم واحد ال glace ديال ال banane. صراحة كيجي منعش وكيجي بارد في هذه السخانه هذه، يستحق التجربة. كما كتشوفوا جمدت ال banane ديالي، خليته ليلة كاملة. من بعد بربع ساعة ولا 10 دقائق قبل حيدته من المجمد، وكما كتشوفوا درتو هنايا في هذا ال mixeur هذه. من بعد زدت عليه 2 معالق السكر glacé، تقدروا ديروا ملعقة واحدة ولا ما ديروش كاع حيت ال banane حلو. وهنا زدت واحد الياغورت ديال ال banane مسوسه ما فيهاش السكر. تقدروا ديروا الياغورت مسوس الطبيعي. ونزيدو نخلطوا الخليط ديالنا. كما كتشوفوا كيخرج هكذا كريمي، وكنديروه في واحد ال boîte اللي غادي ندخلوها ان شاء الله في المجمد باش يزيد يبرد لينا. وهذا هو ال glace ديالي، ساهل وبنين وما تشبعوش منه، كيستحق التجربة. كما كتشوفوا درتو في ال boîte وغادي ندخلو المجمد ليلة كاملة، وهكذا كيجي. ونتمنى ان شاء الله تجربوه بالصحة والراحة.